أنا بدي اندفن بالبلد. وعدني، وعدني. لو سمحت لا تحكي هيك، بترجاك لا تحكي معي هيك. خلص أنا باخدك على البلد، وين ما بدك باخدك، بس لا تحكي هيك. قوم لنروح سوا على البلد وناخد الأولاد معنا ونربيهم سوا هنيك يا سعيد، ونبني لهم حياة جديدة هنيك أخي، ونعيش كلنا مع بعض. بترجاك لا تتركني سعيد. سعيد أنا ما بتحمل أعيش بلاك، مستحيل أتحمل. مشاني، مشاني يا سعيد، بوس إيدك. رفيف، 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 تعي بابا، تعي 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 تعي، يلا اركضي اركضي بابا بسرعة، تعي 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 شوفي عمك. عمك بحبك كتير يا عمري انتي، لا تنسي هالشي. سعيد، سعيد قوم. عمو شو صار لك فيق؟ أنا طاير بالجو، أنا طاير بالجو، أنا طاير بالجو، أنا طاير بالجو، أنا عم طير. وبلحظة بتصير شفافة كتير، وهي الدنيا ما بتسعك، حتى التراب والنور، كل شي بنفس الوقت. بدك تعانق كل شي بتشوفه بهالدنيا، وإيديك ما بكفوا، وأنفاسك كمان ما بكفوا لتتنهد، وبتحس إنك متت، وبنفس الوقت بتكون موجود، موجود ومانك موجود، وبتحس بجمال الموت، وبتحب ريحة الأرض بنفس اللحظة كمان، والطير يلي بيرفرف بجناحه بعيون طفل عم يتطلع عليه، بتحب دمعة طفل عم تنزل، ووقتها بتصير بتحس بالبرد، وعن جد بتحس إنك بتحب كل هالشغلات، لأنه بتعرف منيح إنه الطريق انتهى لحتى ترتاح. ومشان هيك انت بتحب الحياة وبتعيشها وبتحاول تفهمها، وبتعرف إنها مانا إلك، انت يلي بتكون للحياة، لأنه الحياة بتملك الكل. وبس بهي اللحظة بتحس إنه انت صغير، صغير كتير قدامها، ومشان هيك بتضل الحياة حلوة بعيونك. ألو ألو أمير، ألف مبروك، إجاك ولد. هو ولبنى كتير مناح. أمير؟ أمير؟ شبك ليش ما عم تجاوب؟ بدك رد علي يا أمير، انتم مناح؟ صاير معكم شي؟ مناح، يلا جايين. ألف الحمد لله. أجا الولد صحته منيحة وكتير حلو. البيبي منيح؟ حكولي الحقيقة. لك يا روحي، لو كان الولد في شي كنتي شفتينا قاعدين جنبك. ها؟ ورفيف؟ في أخبار عن رفيف؟ في، هي منيحة، لا تقلقي على البنت أبدا، ليكن جايين على الطريق. ايه سليم حكى معهم وكلهم بخير. بشكر الله وبحمده لأنه حمالي أولادي الاثنين. سعيد وأمير مناح؟ قلنا لك إنه جايين، يعني الكل مناح الحمد لله. كيف حاسة حالك؟ الحمد لله منيحة. وابنك منيح كتير. امتى فيني اشوف ابني؟ مو هلأ، ليرتاح شوي. بس هلأ لازم ناخد منك حليب مشان نطعمي البيبي. نادر تعا معي. يلا. وأنا مثل أمها رح أبقى معكم وساعدكم يا بنتي. ونحن برا. طيب. وأنا رايحة. أهلين يا حبيبة قلبي، تعي يا روح خالتك. خالي داليا. حبيبتي. أهلين يا أميرتي، كيفك؟ اتركوها، في حديث بيني وبينها. لك انت كيف خلصتي من بين ايدين الاشرار يا بنت؟ بابا وعمو اجوا لهونيك واخذوني. كيف؟